السلام عليكم كالعادة معكم الأخ أمين من مدينة كازا. اليوم هذا الفيديو كنديرو على قبال الناس اللي كيخدموا بلي بوكس اندرويد بزاف، واللي كيهمهم يتفرجوا في الميديا بصفة عامة على أجهزة البوكس اندرويد. اليوم جايب لكم واحد البوكس اللي هو أحسن بوكس حاليا في الاندرويد، انفيديا شيلد. من أحسن المشغلات الميديا اللي كاينة في هذا الوقت حاليا، وكيدعم حتى الفوركا كما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالو. من الخلف على البور اللي فيه ميكرو اس تي كارت صغيرة، ميكرو يو اس بي، دو بور ديال اليو اس بي، ايثرنت، اش دي ام اي 2.0، الاليمونطاسيون الكتريك كورون، اليو اس بي 3.0. كما كتشوفوا الشكل ديالو زوين، سامبل عادي صغير. هنا بوطون ديال كتخدم البوكس، بوطون طاكسيل، راك تقيسها بصبعك. حقيقة زوين الشكل ديالو. كيجي مع هاد البوكس كيجي مع مانيط، هو مانيط ديال مانيط او تيليكوموند، بجوج مانيط و تيليكوموند كتخدم في نفس الوقت تيليكوموند. هو حقيقة هاد الجهاز انفيديا مخرجه على قبال المهم هو جهاز ملتي ميديا، وبليس جهاز كيخدم لي جو اندرويد. الجرافيزم ديالو زعما شي حاجه زوينه، شي حاجه مزيانه. وهاد المانيطه تقدر تخدم بها لي جو اللي تقدر تيليشارجيهم من البوكس اندرويد. هذا بوكس اندرويد كيتعتبر حاليا افضل مشغلات الاندرويد اللي كاينين، من افضل المشغلات. خفيف وزوين، كاليتي ديال الصوره فيه زوينه وفلويد بزاف. البروس اللي فيه تيغرا ديال انفيديا، تيغرا اكس ان. الرام فيه 3 جيجا، يعني تقدر تخدم بزاف ديال لابليكاسيون في نفس الوقت. الرام مزيانه. هاد البوكس ملي كتشري كيتباع مع هاد المانيط بليس البوكس، كيتباع بجوج. ولا بغيتي تيليكوموند كتشرب بحدا اكسسوار اللي هي هادي. كما كتشوفوا المانيط ديال البوكس هادي توش فيها طاكتيل. هادو بحال شكل طاكتيل، كتقيسهم بصبعك. هادي هي شعلات، ما كتقيسها كتشعل عادي بحال شكل المانيط ديال لي جو. وكنشوفوا هنا كاين الميني جاك. تقدر تكون خدام مثلا شي فيلم في البوكس، فيلم ولا لاعب في شي جو، تقدر دير ليزيات. اين فوا كتبرونشي ليزيات كيتقطع الصوت على التلفازه، كتولي تصنت غير انت بوحدك. وهذا ديال كتشارجي لا باتري ديال اللي كان دي شارجات اللي كتشارجي منها، كتشارجي المانيط حتى مفيهاش حجر، كتشارجها بالضو. هادي ميزه زوينه، وحقيقه كتشارجها غير شويه وكتبقى شحال. دابا حاليا خدمت بها 3 ايام، شارجيتها ميم با واحد 5 مينوت، يعني مزيان. الاوتونومي ديالها زوينه. البوكس كيجي مع هاد الكابل ديال اليو اس بي، كيجي مع كابل اخر حتى هو. كيجي مع الشارجور ما عنديش هنايا، خليتهم برونشي. ادابتاتور ديال الشارجور، في ادابتاتور وكتركب بريز على حساب الدوله اللي فيها نتايا. هادو كيخدموا على ما اظن في الامريكا. حنا راه عندنا نورم امريكا، عفوا اوروبيان، راه خدامين به حنا ولا خدامين به عادي.
التيليكوموند حتى هي نفس القضيه. التيليكوموند هي هما دايرينها كتشريها اكسسوار بوحدها، ما كتباعش مع البوكس. وانا خديتها، كانت واحد البرومو كانوا مدخلينها كيبيعوها مع البوكس، خديتها معاهم. حقيقه التيليكوموند زوين، الشكل ديالها زوين، غير بوحدها راه ساويه تقريبا شي $50. حتى هي فيها لي توش. هي من الافضل ملي تكون خدام بالبوكس، تكون خدام لي زابليكاسيون ديال الافلام ديال اي بي تي في، ديال لي زابليكاسيون ديال اندرويد تي في. من الافضل تخدم بالتليكوموند، زوينه خفيفه سهله، كتمانيبيلي بالزربه، ماشي بحال هادي تخدم لك، هادي حتى هي خدامه لكلشي. هادي هي شويه ثقيله، ومن الافضل كتخليها لي جو. هادي فيها نفس القضيه تاني، فيها هنا اللور، هنا فيها الميني جاك. ميني جاك تقدر دير ليزيات تبرونشيهم هنايا، او تقطع الصوت على التلفازه وتبقى انت بوحدك، اما تصانت الموسيقى بوحدك، ولا تتفرج في شي فيلم بوحدك، ولا اللي يجيوك تيلاعب بوحدك باش متصدعش للناس اللي حداك. انا لو بقيتي ضاغط على هاد البوطون هنايا، غادي كتعطي الاوامر الصوتيه للبوكس، بحال مثلا كتقول لي اوكي جوجل خدم لي شي حاجه، شيرشي شي حاجه، اوامر صوتيه هادي كترجع، هادي كتدخل، هادي بحال شكل لاصوري كتحرك. داكشي زوين. هنا قربنا شويه كنشوفوا المال بليس. هنا كتزيد الصوت، كتنقص الصوت، غير كتحط صبعك كتجر الفوق كيتزاد الصوت ولا العكس. داكشي زوين حقيقه الانفيديا مصايبه التليكوم، كتشوف داكشي الفينيسيون زوينه. غادرا باقا البلاستيك ديالها باقا محيدتاش. شنو شي حاجه ما دويناش عليها؟ كيبان ليا كلشي دوينا عليه في هذا البوكس. بالنسبه للثمن كاين دو فيرسيون في هذا البوكس. كاين بوكس ديال 16 جيجا وبوكس ديال 500 جيجا. هذا البوكس اللي كتشوف فيه ديال 500 جيجا، الناس اللي باغيين غير يتفرجوا في الافلام في ستريمينغ صافي، في الافلام ولي زابليكاسيون عاديين خفاف، يقدر المهم اي حاجه ستريمينغ، من الافضل ياخذ غير 16 جيجا كافيه. الناس اللي كيبغيو يتفرجوا في الافلام وكيتيليشارجيهم بالتورنت، ولا كيلعبوا لي جو الكبار يتيليشارجيوهم، من الافضل ياخذوا 500 جيجا. راكم عارفين الاندرويد كيدير دي فيشي طومبورير، كتبقى تانستالي بزاف الحوايج، دغيا كيعمر العمر ولا عندك مشكل. وتقدر تاخذ 16 جيجا وتزيد ديك اليو اس بي اللور، ولا تزيد ديسك دير وتبقى تيليشارجي فيه، ولكن راه هي ما هي. داكشي اللي غادي الديسك دير غتشري لما تزيد شويه وتاخذ 500 جيجا من الافضل. وقدرت تشري شي ديسك دير ما يخدمش ليها، كيكون ماشي كومباتيبل وشي حاجه. المهم الفيرسيون الاولى ديال 16 جيجا كدير على ما اظن $199. $199. وهادي في الامريكا، من اوروب 199 €. والفيرسيون ديال 500 جيجا كدير تقريبا 300، يعني يزيد على 100 اورو ولا $100. المهم هاد الجهاز كيبان لينا افضل حاليا، افضل بوكس اندرويد كاين لحد هاد الوقت هو الانفيديا شيلد. انفيديا شيلد اندرويد تي في هو اللي كتشوفوا فيه امام ديالكم، هو افضل جهاز حاليا ديال المشغل وسائط افلام تطبيقات كلشي. وكيدعم حتى الفوركا، فيه الفوركا، فيه البلوتوث، وفي انتيغري. داكشي زوين. تقدر تانستالي في نيتفليكس وتخدم الافلام اللي فيه 4K، تقدر تخدم فيه اي بي تي في، لي زابليكاسيون اي بي تي في، تخدم فيه لي جو اندرويد سوا من جوجل بلاي، سوا من الستور ديال الانفيديا. كاين دي جو غراتوي وكاين دي جو بي على حساب. واش غنقول؟ هادشي اللي كاين على حاليا هاد البوكس. المعلومات كانت شي حاجه ممكن نطرحوا شي سؤال في الكومونتير تحت، راه نجاوبكم على حساب التجربه ديالي ديال 3 جورين راسي، تقريبا شي 3 جور، نقدر نفيدكم بشي حاجه، شي معلومات بسيطه وصافي. شكرا.